أتذكر أول ما قال لي أبويا رحمة الله عليه بتصير ويانا قنص، وعرفت أني أنا بسير برا الإمارات، وذاك اليوم برا أبو ظبي قبل الاتحاد. كنت صغير عمري 5 سنين. نزلت في منطقة اسمها باكستان، فتوقعت أن ما في شيء اسمه دولة في العالم غير أبو ظبي أو غير محيطنا الصغير، فتفاجأت أن في شيء اسمه باكستان. اليوم اللي في السن هذا يعرف أكثر عن محمد بن زايد يوم كان عمره 5 سنين بوايد. واليوم يوم سمعت أفكار من حصة بهذه الطريقة فرحت، لأن العلم اللي أنتم تسلحوه لازم يكون تسليح حقيقي، اللي هو العلم، بحيث أن نحن ننافس بكم دول العالم.